يعني احنا هسه نحاول نصيد، صار لي ساعة اني ناصب، يراد له صبر، وهذا النهر مليء بالاسماك. شوي نهر هو بس بيه سمك هواي، وان شاء الله نصطاد. لو تشوف لنا طير شيء كسريتنا ويانا، نشوف نجرب علاء انت شو وقف على ما صادك. ايه طلع. طبعا هي صغيرة ما شاء الله، شلعت قلبي. كذا علاء جر الحبل على كيفك. يا الله، اللهم صل على محمد وال محمد. عاشت ايدك ابو عباس، عاشت ايدك. ما شاء الله، يعني اليوم الصيد اليوم مو طبيعي. لا خوش بي هذا، خوش نهر خوش بي هذا المكان. بي شوفون شلون والله كبيرة هاي. خلي على صفحة. ذب ذب ذب. نفس المكان، نفس المكان. هو لا هو بخير من الله. خلي طعم، خلي طعم. نعمه. كان متروس المكان ترس مبين. شوية صار انعقدت عنده هاي شو اسمه وقفت. يلا وقفوا. السلام عليكم شباب، هذا صيد الولد اليوم ابو عباس. سمك. وهذا علاوي. طبعا شيتت بالماي اني. شيتت بالماي. سمكة كبيرة كضيتها، ويعني هاي السنارة ما تحملتها، يعني حيل كبيرة انقطع الخيط. اي والله خوش سمك هنا هواي. انقطع الخيط عندي حيل كبيرة، يعني تقريبا هيك. تقريبا بالكيلوين. لا يا كيلوين، 3، 3.5، 4 هيك، يعني كبيرة. هي طلعت حرامات والله. كلش وطاحت بالماي، شلبت بالخيط انقطع، شوف الخيط. مو خوش سنارة هذا. اي عبالي قوي والله، شوف شلون انقطع. عبالي قوي يعني هذا مال. شوف والله الخيط؟ انقطع هذا. لعد هاش كبرها هذا عود شو اسمه الخيط هذا اللايلون. لعد شنو من سمكها وهذا الخيط اللايلون القوي يعني. والله حرام. يلا جايته هواي، هنا هذا خوش مكان ولا تعوفونه. يعني هي هاي شوية هم زين ما انقطعت الخيط، وشيتت بالماي ارتكضها بس ما عاد شيتت بهدومي. ما حصلتها. انا جيت بالموبايل وطبق. شو الصورة راحت. والحمد لله الله مكننا من هذا. انت صدت علاوي اليوم. علاوي كضاله سمكة وشمرنا وراها. هاي شوية لا بأس بهن صغار. يلا وقف حتى. طبعا احنا هذا النهر نهر على دياله، تشوفون يعني خير من الله متوافر به الاسماك، وهذا صيدنا اليوم، وان شاء الله احنا راح نسوي جزء ثاني على مود الشوي، وهاي هم طريقه شوي جديدة وحلوه، او نروح بمكاننا، او هنا شوي مكاننا بعيد علينا، فاحنا بمكان بعيد هسه شوي. شوف يعني السمك يتلابط هنا هواي، يعني هو رغم ما هو نهر يعني الاسماك بيه خير من الله، يعني كبار، يعني حتى عورت اني شوفوا شيتت وراها ارتكضها ماكو هيك، يعني كبيرة حيل. اخذت الشص وراحت.